السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا من جديد في حلقة جديدة على قناتكم ايكو تيفي. كنجدد الترحاب بكم في برنامجكم البيئي بامتياز زوم على البيئة. موضوعنا اليوم حول القمة العالمية للمناخ للفاعلين غير الحكوميين في دورته الثانية اللي تقام بمدينة أكادير أيام 11 12 و 13 سبتمبر. إذا هذه القمة مشاهدينا هي حدث سنوي كيتنظم كل سنة، هو بالشراكة مع جهة سوس ماسا وكذلك جمعية كلايمت تشانس. هذه القمة كذلك تعطي فرصة لتناول عدد من الآراء بين المنتخبين للمدن والجهات، وكذلك من أجل إعطاء صورة واقعية في الشبكات الاجتماعية الترابية. قمة المناخ والمجالات الترابية اللي انعقدت في مدينة ليو الفرنسية سنة 2015. كتعتبر هذه القمة كأكبر تظاهرة عالمية للمتدخلين غير الحكوميين في مجال المناخ، وذلك بحضور آلاف المشاركين وما يناهز 50 دولة وكذلك 300 مشارك ولا متدخل. إذا بلا ما نطول عليكم مشاهدينا الكرام، نخليكم مع روبورتاج قصير ونشوفوا فيه التحضيرات ديال هذا الحدث ونرجعوا لكم. لقد تواصلت التعبئة من طرف الفاعلين غير الحكوميين خلال مؤتمر القمة العالمية فرصة المناخ في أكادير، الذي يعتبر الحدث الهام لسنة 2017. كان هناك حضور مهم لباحثون عالميين في المناخ، وكذا ممثلون منتخبون محليون من جميع أنحاء العالم، كما كان تواجد فعال لمنظمات غير حكومية نشطة. كل هذا من أجل تضافر الجهود من مختلف المستويات ومواجهة تحديات المناخ. إذا مشاهدينا كيف ما شفتوا معنا في الروبورتاج، الحدث ضخم وكبير اللي كيهدف لتدارس وضع المناخ في العالم، واللي تقييم المبادرات الفاعلين غير الحكوميين وقياس كذلك مستويات التقدم بشأن المبادرات العملية وتعميق التبادل حول النجاحات المحققة ميدانيا. إذا هذه القمة اللي كان حدث كبير أكيد بالفعل، كان كيتضمن عديد من الورشات ومنتديات، وأكيد فريق ايكو تيفي كان حاضر وعمل عدة تدخلات. نخليكم مع روبورتاج ونكتشفوا جميع هذه التدخلات ديال عدة شخصيات وازنة في المجتمع. خلال الدورة الثانية من قمة فرصة المناخ، والتي توجت بإصدار بيان ختامي، حظي الالتزام القوي للمغرب وللمجتمع المدني المغربي بالعمل من أجل تفعيل مضامين أجندة المناخ العالمية بالتنويه، بعدما شكلت موضوعا للتداول الواسع خلال أشغال هذا الملتقى العالمي. وبما أن وضع وتفعيل برامج ومشاريع تخدم الحفاظ على البيئة يحتاج إلى توفير الأرصدة المالية الضرورية لهذه الغاية، فإن الولوج إلى مصادر التمويل شكل محور نقاش واسع خلال 3 أيام لهذا الملتقى. وفي هذا السياق سجل رئيس قمة كوب 22 السيد صلاح الدين مزوار أن الولوج إلى التمويل الموجه للمشاريع البيئية لا يزال يصادف العديد من العقبات، وذلك لكون المسؤولين عن صناديق الاقتراض يفكرون بمنطق العائدات المادية للمشاريع الممولة. إذن هذا اللقاء كان الهدف منه أساسا وهو التعريف بالمصطلح اللي هو أساسي اليوم بالنسبة للعالم وبالنسبة لبلادنا، هو المصطلح المرتبط بالعدالة المناخية. أنتم تعلمون بأن هنالك العديد من الإشكاليات المطروحة لتجعل أن الدول المتطورة هي التي كانت وراء انبعاثات الغاز، والدول الفقيرة ودول الجنوب خصوصا الدول الإفريقية التي ستقوم بمواجهة تداعيات هذه التغيرات المناخية. Je pense que le Maroc, à travers l'organisation également de cet événement, confirme son engagement pris au plus haut sommet de l'État. Un engagement qui fait la démonstration que ce n'est pas uniquement le gouvernement, mais c'est aussi les acteurs. Et je tiens à rendre hommage naturellement
à l'ensemble des régions et particulièrement à la région Souss-Massa et à l'ensemble des acteurs de la société civile, de l'entreprise, des territoires, du monde de la finance, des universités, à tout ce monde qui est mobilisé aujourd'hui pour accompagner les politiques publiques, mais également pour s'engager dans ce combat mondial en faveur de la réduction du réchauffement climatique. إذا كيف ما شاهدتوا مشاهدينا كان الحضور ديال المتدخلين قيم، وكذلك ما نساوش الائتلاف المغربي من أجل المناخ والتنمية المستدامة وكذلك جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض اللي كان الحضور ديالهم قوي جدا في هذا المؤتمر. واكيد ما نقدروش نساو الحضور ديال رئيس الجمعيه السي عبد الرحيم الكسيري اللي كان الحضور ديالو قوي في عده تدخلات وعده منتديات. نخليكم مشاهدينا الكرام مع روبورتاج ونرجعوا لكم. أسدل استشارة مساء الأربعاء بمدينة أكادير على أشغال الدورة الثانية لقمة الفاعلين الغير الحكوميين في مجال مكافحة التغيرات المناخية فرصة المناخ كليمات تشانس، وذلك بعد 3 أيام من النقاش المرتبط بالعديد من الرهانات ذات الصلة بالمناخ، من ضمنها إكراهات التمويل ومساهمة الحكومات المركزية في المبادرات المحلية. Je participe à ce Climate Chance, à cet événement-là, parce que la partie de l'éducation, on considère que c'est vraiment extrêmement important, que c'est même stratégique. Je trouve que c'est ce qui s'est passé ici et qui continue encore un petit peu, c'est tout simplement formidable. Et ce qui est à relever, c'est vraiment ce que le Maroc a accompli en très peu de temps. Et je pense que ça doit inspirer bien sûr pour la suite des choses au Maroc, mais aussi pour l'Afrique et le reste de la francophonie. عم نشتغل على مشروع بالمغرب اسمه قافلة الشمس. دربنا متطوعينا بالمغرب على تقنيات الطبخ على الطاقة الشمسية، وهن بدورهم حيكونوا سفراء هيدي الطاقة الشمسية وحيجوا لمناطق مختلفة بالمغرب كمان تثقيف النسوان المغاربة اللي عايشين بالريف على تقنيات الطبخ على الطاقة الشمسية بأساليب جدا بسيطة وسهلة، حيتعرفوا على الطاقة الشمسية ويعرفوا إنه فينا نستخدمها بطرق كتير سهلة، وكل واحد منا في يكون عنده هيدا الوعي لاستخدام الطاقة الشمسية وتكون موجودة عنده بقلب البيت. Alors ma présence ici, c'est que depuis la COP 21, je suis très sensibilisé évidemment à toutes ces questions et à la mise en place d'une coalition Climate Chance sur l'éducation. Et donc avec les acteurs locaux du Maroc, je crois qu'on est en train d'avancer, de construire quelque chose. On a compris 2-3 choses qui sont essentielles, je crois, c'est que le partenariat, le fait de travailler ensemble, c'est fondamental. À partir du moment où il y a de la passion, il y a de la passion. Mais moi, je repars de ce sommet très satisfait parce que, avant tout, c'est une histoire d'hommes et de femmes, convaincus et convaincantes. On est ici parce que nous menons depuis une vingtaine d'années des actions autour de l'éducation à l'environnement et au développement durable. Et nous travaillons avec des jeunes, environ 600 000 jeunes par an, tous les ans, dont notamment dans toute la France, et on est aussi présent dans 15 pays dans le monde. Et l'idée en fait, c'est de développer chez les jeunes l'esprit critique, apprendre à réfléchir par eux-mêmes, par une approche scientifique. Donc ce qu'on fait, c'est qu'on leur propose de l'expérience scientifique. On les amène à se poser des questions sur l'environnement, sur le monde, sur eux-mêmes, sur toutes les questions sociétales d'actualité, et de chercher à trouver des réponses par eux-mêmes. D'une part pour développer une capacité d'agir et de comprendre le monde, et aussi s'épanouir dans un monde qu'ils comprendront mieux s'ils sont sensibilisés aux questions d'actualité. جينا شاركنا في هذا الاتولي اللي كيهضر على ليكونومي سيركولير واللي كيهضر على لينوفاسيون لي نوفو موديل ديكونومي سيركولير. شفنا بزاف ديال لي زيكزامبل اللي ايجابيين، تجربه ديال نوفيل تكنولوجي ديال المطرح، كيفاش كتريتي لي ديشي وكيفاش كتخرج لي ديفيرونت ماتيير وكتعطي ان كومبوست كاليتي. شفنا لينيسياتيف ديال لي بروجي اللي كاينين في الجهه ديال الرباط قنيطره، وشفنا المشروع ديال لو اس في تي اللي
باش كتعزز المعرفه بالفرز واللي كدير مشاريع. وحسب المنظمين فإن هذا الحدث العالمي والذي نظم تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس شهد نجاحا باهرا، على اعتبار أنه جدد التأكيد على التعبئة وأكد الطموحات الكبيرة المتوفرة لدى مختلف المتدخلين للعمل من أجل محاربة التغيرات المناخية، بالرغم من إعلان الولايات المتحدة انسحابها من الالتزام باتفاقية باريس. وبهكا مشاهدينا كنكون وصلنا نهاية الحلقة، ما سخيناش بكم، على امل اللقاء بكم حلقة جديدة مرة اخرى. ما تنساوش تواصلوا معنا على صفحات التواصل الاجتماعي فيسبوك تويتر وانستغرام، وكذلك ما تنساوش صابوني على قناتنا على اليوتيوب. الى اللقاء.